السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسجدوا إلا إبليس. फिर से पढ़ें. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. لآدم. لآدم. फिर से पढ़ें. وإذ قلنا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. قال أأسجد لمن خلقت طينا. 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 قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة. لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك. وأجلب عليهم
بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد ورجلك ورجلك फिर से وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله फिर से पढ़ें और जहाँ पर कलकला करना है सिर्फ वहीं पे करें, इसके अलावा नहीं करें। फिर से रब्बुकुमुल्लज़ी मिन फضله इन्नहु कान बिकुम रहीमा وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله फिर से पढ़ें और जहाँ पर कलकला करना है सिर्फ वहीं पे करें, इसके अलावा नहीं करें। फिर से रब्बुकुमुल्लज़ी मिन फضله इन्नहु कान बिकुम रहीमा وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه ضل من تدعون إلا إياه
إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر फिर से पढ़ें ज़बर ज़ेर पेश का ख्याल करके إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا وإذا مسه الشر كان يئوسا